سبحانك يا رب، ما شاء الله، جميل جدا، مستوى جميل. الله فذرهم يخوضوا ويلعبوا. نعم كده الله. فذرهم يخوضوا ويلعبوا حتى يلاقوا يومهم الذي يوعدون. ما شاء الله. نعم تذكرت من الشيخ متولي رحمه الله، اللهم زيده يفتح عليه، ما شاء الله. تكبير. نعم، تحركت قلوب المستمعين وتحركت مشاعر المستمعين، ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. الله. طيب، اسمك طيب جمال وقراءتك طيبون وجمال، مستوى جميل ما شاء الله. وهو الحكيم العليم. الله. وهو سبحانك يا رب، جميل جدا. الله. ولا يملك الذين يدعون من دونه الشفاعة إلا من شهد بالحق. إلا من شهد بالحق وهم يعلمون. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن اذكر الله، اذكر الله. فأنا يؤفكون. سلام، سلمنا. وحدوا لا اله الا الله. ولئن سألتهم من خلقهم ليقولن الله. فلما
شاء الله. واصفح عنهم وقل سلام فسوف